ومساعد تجمل فيه اني خلاني اقابل الرياجيل هذه واعيش معهم هاللحظات هذه. اما القصيده في صدق مثل ما قال ابو مساعد هي من اشعر منا، لكن نشارككم عسى ولان جاء قصور اعذروه. القصيده الاولى في الوطن، وعسى الله يجملنا ويحفظ وطننا. يقول سلاطين تورث بعضها مجد ونسب وبلاد، سلاطين تورث بعضها مجد ونسب وبلاد، من التأسيس لين الحين والأفعال جبارة، أبد نفس الفعل من عادها سيف وقنا وجياد، وحتى أنها غدت مدفع ودبابة وطيارة. ثلاث قرون هذا العمر لكن حسبة الأمجاد، يمين الرقم يبغالك ثلاث قرون لصفارة، وحنا على الولا باقين ما نخلف ولا الأجداد، وصيتهم لنا ما الله موفق من غدر داره، لسلمان الحزم نجمع على رؤوس العدا الأضداد. لسلمان الحزم نجمع على رؤوس العدا الأضداد، نخلي صبحهم ليل وبحرهم تشتعل ناره، وحنا في ذرة محمد حزام الناطقين بضاد، أدار البوصلة من قوة تفكيره وإصراره، الأرض ما دخلها الكفر والإشراك والإلحاد، كفاية كلمة التوحيد رمز الدار وشعار سعودي، ما رضى أرضه فريسة الظلم واستبداد، ما هو بس أرضه إلا ما رضاها في حما جاره، من الأجداد وعروق الولا وحدة إلى الأحفاد، نعانق موتنا بس الوطن ما تابس أشجار. سلامتك الله يسامحك، الله لسانك يا اخوي فيصل صاحب دنك، وتلاشانك وطول صاحب عمرك دنك، الله يرفع قدرك. والان مع المنشد اللي احبه واغليه واحب ابوه قبلها للماركه، اسمها ماركه العياف، يجعل ربي يحفظ ابوه ويطول عمره على طاعه. اطلبنا يا اخوي مشعل العياف. الله يسعدك. الاولى والله يا الليل هدينها من ليالي العيد، والحاجه الثانيه والله ان ما ودي ان ابو